نسب ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون عما يصفون عباد الله المنزل وما تعبدون عليه بفعل إلا من يصحى الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم إنا لنحن الصافون إنا لنحن المسبحون ويقولون عندنا عباد الله المنزل فيما سوف يعلمون ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون لهم الغالبون وتولى عنهم التوحيد وابصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون نزل بساعتي مساسبهم وتولى عنهم التوحيد فسوف يبصرون ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد القرآن والذين كفروا بالعزة والزغام أهلكنا من قبلهم وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب جعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب علموا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء عجاب ما سمعنا بهذا إن الآخرة إن هذا إلا اختلاف أنزل عليه الذكر من بيننا ومن في شك منه بل لما يذوق العذاب وجاء رحمة ربك التي تبهى اللهم في السماوات فرضينا بينهما فرده بالأصوات ما أولئك مهجور من العذاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذي الأوتاد لوط وأصحاب الأيكة أولئك العذاب إلا كلم الرسل فأطيعا وما ينظر هؤلاء إلا سيئة واحدة ما لها من فوائد وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم حساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا العبد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق الطير محشورة كل له أواب وآتيناه لمدرب الغبار أتاك أمر ربك تزور المراد إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تجادلنا يا سواء السلام إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال باليوم عزني بالختام قال لقد ضربك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلداء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما فتنا أنما فتنا فسبل ربه وقل راكعا وانا فغفرنا له ذلك وإنه عندنا لزلفى وحسن يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما خلق السماء والأرض ما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أما يعلم الذين آمنوا وعملوا الصالحات المجدين من الجنة المتقين والفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب وهبنا لداود سليمان نعم إنه أواب إذ عرض عليه برشي صافنا تجلا قال إني أحببت حب الغالي عن ربي حتى توالت بالحجاب علي فتفق مسا بالسوق والأنهار وألقينا على كرسي جسدا ثم أنام قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب وسخرنا له الريح تجري بأمير وخان حيث أصاب الشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأسباب أمرنا وامسك غير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني
مسني الشيطان بنزل وعذاب هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم مع رحمة منا وذكر لأولي الألباب فخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تعزنا وجنا صابرا لمرد إنه واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب بالأيدي والأبصار خلصنا وخالصة جبلة وإنا من بنات من المستقيم الأخيار واذكر إسماعيل واليسع وذكر كل من الأخيار وإن للمتقين الحسنى جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم وصراط الدرب أزرع هذا ما يعجل اليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد وإن للطاغين لشر ما يصلونها بئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغساق وغرب شديد الباب هذا فوج مقتحم معكم أمر به من أصحابنا قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم أنتم في زمان قالوا ما لنا لا نغير ما قدم لنا هذا قالوا ما لنا لا نري رجالا كنا نعد من الرجال اتخذنا يغيا سأغام الأبصار فقد أسمع لنا قل إنما أنا نهدي وما بنا إلا الله رب السماوات فرضي ما بينهم العزيز الغفار هو العظيم أنتم عنه عنه معرضون ما كان لي من علم بالملائكة لا يختصمون يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين بالملائكة إني غالب مثل من الدين إذا سويت ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين سجد الملائكة كلهم إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أزمت كنت من العابدين قال أنا خير من خلقتني من نار وخلقت من دين قال فاخرج منها فإنك رجيم لعنتي إلى يوم الدين قال ربي فاعذرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنذرين يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لا يغوينه أجمعين إلا عبادك منهم قال المخلصين فالحق والحق له لأملأن لأنه منك مما ترك من قل وجهه ما أسألكم عليه من لكن أجر ما لم يمن تكلفه هو إلا للعالمين وتعلمون بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون لا يهدي من هو كاذب كفار لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه والله الواحد القهار خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى له العزيز الغفار من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وأن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل جعل الله يهتدي بالله سبيله وتمتع بكل حي إنك من أصحاب النار أمن وقانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربي وليس من الذين آمنوا الذين ظلموا إنما يتذكرون الألباب الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وعد الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب وإني أمرت أن أن أعبد يعبد الله مخلصا له دينه مثل أن نكون أول مسلمين
إني أخاف عسى ربي على ويوم قل عظيم الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دوني قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم أهلين يوم القيامة على ذلك والخسران المبين لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يوم والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله كافرون فبشر الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله أولئك هم الألباب كلمة العذاب أماتتهم وما في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية